فارس انت وحشتني قوي. عارف انا جبت لك ايه؟ حاجه كان نفسك فيها. نلعب مع بعض. الدبدوب ده بمناسبه ايه؟ فالنتاينز يا ماما، عيد الحب. اجي يا بنت مامي، اجي عني يا اختي. مالك يا حبيبي؟ انا عايز حقي في المصري. سايبانا انام كل ده؟ استني بس لما افهمك. هو فارس لسه ما اتصلش؟ البيه في حياتك يا ابو شيرة. مين اللي عمل في فارس كده؟ ومين في مصر ما يعرفش الست اللي لقيت راس ابنها في الزباله؟ اه يا اختي سابك الدنيا كلها عشان تستريحي. يا ريت انت بس اللي ترتاحي. يا اخي ارحمنا بقى، مرمطتنا مرمطتنا. انت بتقولي يعني ان اللي بيعمل الحاجات دي كلها شخص واحد؟ انا مش عارفه من غيرك كان ممكن يجرى لي ايه. مين اللي هيوصلكوا لحد المشنقه لو ابني ما بقاش قد كلمته؟ انت هتدفعي الدين اللي على ابنك وانا تحب اقول على كل حاجه. فارس جالي في المنام وقال لي ان هو عايز تورتايه. فارس مات، لا بيجي لك في الحلم ولا بيبعت لك رسايل. انا كنت عارفه ان انت شايله منه، لكن تكرهيه بالشكل ده؟ ليه بتعمليها بالطريقه دي؟ انا عايز احميها يا عبد الله. تحميها من مين؟ اللي بيبعت لي رسايل. اخد ابني، هيبقى ابني وبنتي. اخد ابني يا بنت كلبي.